السلام عليكم ورحمة الله. الإخوان كما شفتوا اليوم غادي نخدموا واحد التمرين في الميكانيك دي فلويد الهيدروليك. عندنا هاد البروبليم هذا اللي كيقول لنا اون كونسيدير لي كولمو ديفيني باغ لي دو فيتاس سويفونت. عندنا دو فيتاس كما كتشوفوا هنايا، عندنا في 1 وعندنا في 2. في 1 الاكس 1 ديالها كتساوي لنا 3 اكس y كاري، والاي عندك موان 3 اكس كاري y، وفي الزد عندها زيرو. سي لا ميم شوز هنا، غير لا ديفيرونس ديال لو سين هنايا ماشي بحال هنا. داكوغ. بوغ لا بروميير كيسيون كيقول لنا بان نتحققوا من لي كولمو واش هو غوتاسيونيل، فيريفي سي لو كولمو اي. دونك بوغ لا كيسيون 1 الروتاسيونيل دو في ايكال، حنا قلنا غنخدمو بفي 1 هي الاولى، هاداكشي علاش كتساوي لينا نابلا فيكتوريال لا فيتيس في 1 اش كتساوي لينا هادشي كيساوي لينا ديرون بارابور ديرون دي اكس، ديرون بارابور ديرون دو y، و ديرون بارابور ديرون دو زد فيكتوريال في 1 في 1 توجور في 1. غير هنا كتكون عندنا بارابور اكس الاي اي اوسي بارابور زد. الوغ بو كالكيلي هاد الغوتاسيونيل ساهله، كنضربو في الاول على السطر الاول كنشطبو عليه، كيبقى لينا السطر الثاني والسطر الثالث. يعني اش كيولي عندنا؟ كيولي عندنا هذا فوا هذا، يعني ديرون بارابور ديرون دي اكغيك فوا في 1 دو زد موان هذا في هذا موان هذا فوا هذا. يعني اش غيكون عندنا ديرون بارابور ديرون دو زد فوا في 1 دو اكغيك. لا ميم شوز غنضربو على الثاني، غيبقى لينا الاول والثالث. غنديرو الاول ديرون بارابور ديرون دو اكس فوا في 1 دو زد موان في 1 دو اكس فوا ديرون بارابور ديرون دو زد. بالنسبة للثالث غنضربو على السطر الثالث، غيبقى لينا هاد السطر الاول والثاني، يعني ديرون بارابور ديرون دو اكس فوا فوا في 1 دو اكس في 1 دو y، اعتذر، ديرون بارابور ديرون دو y فوا في 1 دي اكس. نكبرو هادشي. داكوغ. باش نحسبو هذا غادي نرجعو ديك لا غولاسيون اللي كانت عندنا. حاول نجبدها فين هي، هاي فين هي. عندنا في 1 اش كيقول لك؟ قالك بان في 1 هاي شحال كتساوي لي كوردوني ديالها، الاكس ديالها كتساوي هادشي، والاي والزد راه كيساوي زيرو. دابا غنديرو الديريفي ديال في 1 دو زد بارابور الاي، يعني غنمشيو لفي 1 الزد ديالها كتساوي زيرو، اذا نحطو زيرو، يمكن لا ديريفي لا والو. الديريفي ديال في 1 دو اي بارابور زد، يعني في 1 نمشيو لاي، نمشيو لفي 1 ونمشيو لاي. ها انت في 1 و اي، نمشيو لفي 1 ونمشيو لاي، ونديرو لها الديريفي ديالها بارابور اش؟ بارابور زد. الديريفي ديالها بارابور زد شحال كتساوي؟ زيرو. علاش؟ لان ما كتعتمدش على زد، نو ديبون با سور زد، ما كاينش عندنا الزد هنايا، وبالتالي حتى هي كتساوي زيرو. موان زيرو ايكالا زيرو. سي لا ميم شوز هنا بوغ هادشي اللي بقى. هادي اللي حسبناها غتعطينا زيرو حتى هي، وهادي اللي حسبناها حتى هي غتعطينا زيرو ايكالا زيرو. غنمشيو للثالثه مباشره، الديريفي ديال في 1 دو اي غنمشيو لفي 1 نمشيو لاي، الديريفي ديالها بارابور اش عندنا؟ الديريفي ديال في 1 دو بارابور الاكس، يعني نمشيو هنا هنا كتعتمد على الاكس. اذا الا درنا الديريفي ديالها شحال كتساوي؟ الديريفي ديال اكس او كاري 2 اكس في 3 هي 6، مع الموان تعطينا موان 6 اكس y، هاي موان 6 اكس y. الديريفي ديال في 1 اكس بارابول y، الديريفي ديال هادي بارابول y غتعطينا y او كاري، الديريفي ديالها هي جوج y مضروبة في 3 غتعطينا هي 3 y، هي 6 اكس y. هادشي اللي خرج لنا ديفيرون زيرو. هادي كتساوي زيرو، هادي زيرو، ولكن لاصوم ديال هادشي كامل هنا كما قلنا نسموها ك 1، وهادي ك 2، وهادي ك 3. اذا هادشي ديفيرون زيرو، هادشي نديرو هنا ديفيرون زيرو. هادشي امبليك كوا؟ امبليك بان هاد ليكولمون كيدير غوتاسيونيل. باش كيكون عندنا غوتاسيونيل، الروتاسيونيل ديال لا فيتيس خاص يكون ديفيرون زيرو.
هنا ديفيرون زيرو، اذا اش يمكن لينا نقولوا بان هادشي راه غوتاسيونيل. دونك ليكولمون اي روتاسيونيل. بالنسبه لا فيتاس الثانيه راه لا ميم شوز، تاهي غتخرج لينا تاهي ديفيرون زيرو، غنقولو تاهي روتاسيونيل. الا كانت كتساوي زيرو راه كنقولو اي روتاسيونيل، الا كانت كتساوي زيرو. لا دوزيام كيسيون، فيريفي سي ليكولمون اي كومبريسيبل. باش يكون كومبريسيبل خاص هو يكون ديفيرون زيرو. العلاقه باش كنعرفوا واش كومبريسيبل ولا لا، كنديرو ديفيرجونس ديال لا فيتاس. حنا قلنا نخدمو على في 1 تساوي يعني الديريفي ديال في 1 دو اكس بارابول اكس زائد الديريفي ديال في 1 دو y بارابول y. هادشي اش كيساوي لينا هنا زائد بغينا نديرو الزائد ولكن راه زيرو عطينا لينا زيرو. ها هي فين درنا زيرو هنا. اش كيساوي لينا هادشي؟ يعني الديريفي ديال في 1 بارابول اكس، الديريفي كتبوها باش يكون داكشي باين. غادي نمشيو لفي 1 ولكن ماشي كامله، غير الاكس ونديرو لها الديريفي ديالها بارابور الاكس. يعني اش غتعطينا؟ ها في 1 ها هي اكس، ها إكس لي كوردوني ديالها الاكس و y و z. الديريفي ديال هادي كامله بارابور اش؟ غير الاكس. اذا اش غتعطينا؟ 3 y كاري. 3 y المهم كتبوها بعدا هي الاولى هي 3 x y كاري. هادي هي هاي فين هي موان 3 اكس y هنا وكاري. اذا اش غتعطينا هادي؟ قلنا الديريفي ديال هادي بارابور الاكس غتعطينا هي 3 y كاري، والديريفي ديال هادي بارابور ل شحال غتعطينا؟ غتعطينا هي موان 3 اكس كاري مع الزائد غتبقى الموان، غتولي هي موان 3 اكس كاري. فإلا عملنا لنا ب 3 غتولي لنا 3 فاكتور y كاري موان اكس كاري. وهذه كما كتشوفوا الاخوان راه ديفيرون زيرو، وبالتالي فليكولمون كيداير ليكولمون اي كومبريسيبل. اي كومبريسيبل. Pour la troisième question كيقول لنا trouver les lignes de courant. باش نلقاو لي lignes de courant كنديرو 2 de x كما كتشوفوا هنا 2 de x sur v1 de x égale 2 de y sur v1 de y. هادشي كيكافئ ليا 2 de x sur v1 de x. v1 de x شحال كتساوي لينا؟ ها v1 ها الاكس ديالها شحال كتساوي لنا؟ 3 x y كاري. 3 x y كاري إيكال 2 de y. ولا رجعنا لديك ال v1 ال y ديالها كتساوي لينا موان 3 x كاري y موان 3 x كاري y. ابخي غنحاولو نبسطو هادشي. غتكون عندنا 2 دي اكس الا مشات لينا هاد 3 مع هاد 3 وهاد الاكس حنا عندنا اكس او كاري غتمشي حتى هي اكس، وغتمشي لينا هنا عندنا y او كاري غتمشي لي واحد y مع هاد y. اش غيبقى ليا هنايا؟ غتبقى ليا y ايكال 2 دو y سيغ هنا قلنا كانت اكس كاري مشات لينا مع واحد الاكس، هنا بقات ليا اكس هنايا مع موان اكس. هادشي اش كيكافئ ليا الا طلعت y لهيها وجبت x هنايا غتولي لنا عندنا x 2 دي x ايكال y غتمشي هنايا تولي عندنا y 2 دو y مع الموان. ها هي فين هي الدالة الأصلية ديال x هي x كاري سيغ 2 ايكال هادي هي موان y كاري سيغ 2 2 دو y قلنا راه درنا الداله الاصليه ديالها راه غتمشي. اذا غندير غير بليس واحد الكونستانت هنا حيت الديريفي ديال ديال شي كونستانت راه ايكال زيرو، والديريفي ديال موان y كاري سيغ 2 راه غيعطينا موان y. صافي هادشي اش كيكافئ ليا x كاري سيغ 2
هادشي ليا د ان سيغ دو، هادشي ليا مع د ان سيغ دو، غتبقى لي هنا اكس كاري ايكال موان ايكغيك كاري، موان ايكغيك كاري بليس هاد الكونستانت. اذا هادشي اش كيساوي ليا، الا جبت هاد ايكغيك هنا غتولي هي اكس كاري بليس ايكغيك كاري، اكس كاري بليس ايكغيك كاري ايكال هاد الكونستانت. وكنعرفو بان اكس كاري بليس ايكغيك كاري في لا فورم سيلندريك راه هي ار كاري. دونك هاد لا كونستانت كتساوي ليا ار كاري اللي هي اكس كاري بليس ايكغيك كاري. Et pour la quatrième question, trouver la trajectoire. هنا trouver la trajectoire. باش نلقاو la trajectoire, c'est la même chose comme la dernière question اللي هو trouver les lignes de courant. غير هنا غنزيد واحد شي حاجة نتوما غتشوفوها، دي دو x sur v1 de x égale دي دو y sur v1 de y égale 2 de t. هادي اللي زدنا. من بعد غادي نعوض في ان دو اكس بلا فالور ديالها اللي هي هادي، ها هي في ان دو اكس. غنمشي لفي ان وناخد غير الاكس ديالها هي 3 اكس ايكغيك كاري، غادي نحطها هنا 3 اكس ايكغيك كاري ايكال 2 دو ايكغيك سيغ في ان دو ايكغيك لا فالور ديالها هي غنجيبوها منها موان 3 اكس كاري ايكغيك ايكال 2 دو تي. هنا غنخرجو لا تراجيكتوار اكس ومن بعد نخرجو لا تراجيكتوار ايكغيك. إذا تبقى عندنا 2 دو إكس سيغ 3 إكس إيكغيك كاري إيكال 2 دو تي. هاد 3 إيكغيك كاري غنطلعوها هنا، هادي غنطلعها هنا غتبقى ليا 2 دو إكس سيغ إكس إيكال 3 إيكغيك كاري 2 دو تي. أنا طلعتها تما غير باش تبقى ليا 1 على إكس، لأن الدالة الأصلية ديال 1 على إكس راه هي إلين دو إكس، حيت هادي باينة. إلا شدينا إلا درنا لا ديغيفي ديال هاد إلين دو إكس غتعطينا 1 على إكس إيكال 3 إيكغيك كاري 2 دو تي. دابا القضية ساهلة، باش نحيدو هاد إلين غندخلو ليكسبونونسيال، إكسبونونسيال مع إلين. سمحوا ليا امبليك غنديرها هنايا ماشي مشكل. إلا دخلنا ليكسبونونسيال مع إلين غطير غنحيدو هاد إلين، هاد إلين غتبقى ليا ندخلو إكسبونونسيال هنايا 3 إيكغيك كاري 2 دو تي. قلنا هادي غتمشي غتبقى ليا إكس. دائما كتحاول تقلب على الإكس والإكغيك، هادشي فهمتي خاصك تلعب بها، تلعب حتى تلقى تراجيكتوار ديالك. ولكن في لا ماجوريتي دي زيكزارسيس راه هادي تقريبا كتكون بحال هكا. اذا اكس كتساوي لنا اكسبونونسيال 3 ايكغيك كاري 2 دو تي. اذا هذا هو التراجيكتوار ديالنا بوغ اكس. سي لا ميم شوز بوغ ايكغيك، غير هنا كاين واحد الموا راه غتطلعوها حتى هي وغتخرجوا. بالنسبه للسؤال الاخر قالك باغ لا ديريفي بارتيكول كالكولي لاكسيليراسيون. باش نكالكوليو لاكسيليراسيون عندنا هاد لا غولاسيون كتقول لك ايكال ديريفي ديال دي دو جي ديريفي ديال جي دي دو تي. المهم هذا راه غادي نشرحوه دابا، ماشي شي حاجه لي غراديون ديال جي. الا جينا طبقنا على هاد في 1 و في 2 اش غتعطينا؟ لاكسيليراسيون بعدا غنرمزولو بهاد الرمز الفا 1. المهم لاكسيليراسيون 1 وغتكون عندنا لاكسيليراسيون 2. لاكسيليراسيون 1 ديرون ديال في دو اكس سيغ ديرون ديال تي بليس في دو اكس ديرون ديال في دو اكس سيغ ديرون اكس بليس في دو ايكغيك في الديرون ديال في دو اكس سيغ ديرون ديال ايكغيك. الديريفي ديال في دو اكس بارابور لو طون كنمشيو لفي 1 كنمشيو ل x كنديرو لا الديريفي ديالها بارابور لو طون. اذا نو ديكومباسيو لو طون اذا ايكال زيرو، ما عندناش تي هنا، اذا ايكال زيرو بليس في دو اكس في دو اكس نمشيو لفي 1 نمشيو ل x ديالها هي 3 اكس ايكغيك كاري، ها هي فين هي 3 اكس ايكغيك كاري 3 اكس ايكغيك كاري في الديغون ديال في دو اكس
على الديغون ديال اكس. كاين غنمشيو لهاد الفيديو اكس ونديرو ليها الديريفي ديالها بارابول اكس. بارابول اكس تعطينا 3 y كاري. اذا هادشي فوا 3 y كاري بليس فيديو y. ها فيديو y هي موان 3 y موان 3 x كاري فوا y في الديريفي ديال فيديو اكس بارابول y. فيديو اكس يعني في ان الاكس ديالي هادي نديرو لها الديريفي ديالها بارابول y تعطينا 6 x y. اذا نجي هنا نديرو 6 x y. اذا هادشي شحال كيساوي ليا؟ صافي هادشي غنشدو نعاود نحطو نيه 3 x y كاري فوا 3. الا درنا 3 فوا 3 غتعطينا 6. اكس كاينه بواحد هنايا y فوا y غتعطينا هي y بليس 4 y بويس على بويسونس 4 بليس. هنا كاينه موان، سمحوا لي الاخوان، هنا كاينه موان. هاد الموان ديال 3 اكس كاري y 6 اكس فوا y. هنا 3 فوا 6 غتعطينا 18. وهاد الاكس فوا اكس غتعطينا اكس بويسونس 3 مع y كاري. حيت هادشي يلاه انا كنخرجو معكم الاخوان، راه ما خرجتوش قبل. هادشي علاش هنا راه كاين واحد 6 موان قلنا هنا 18 اكس بويسونس 3 y كاري. يمكن لينا نعملو هنا باكس و y وراه غتلقاو الكالكيل. هنا ندوزو لاكسيليراسيون دو لا ميم شوز، غير هنا شنو اللي كيتبدل. عوض هنا كنديرو فيديو اكس غنديرو فيديو y. صافي هادشي اللي كاين، وغتكالكيليو لاكسيليراسيون الثانيه. نتمنى الاخوان هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش ديروا الاشتراك في القناه ديالنا. اي والله يعاونكم.